عمر التاريخ أنا أقولكم مو كرسمي، لقولي بالتاريخ فد يوم الفرس تعاونوا مع العرب ضد اليهود والصهاينة. في كل مراحل الصدام بين الأمة وبين الصهاينة وبين المسلمين وبين الصهاينة كان الفرس هم حلفاء للصهاينة. شيطان الأكبر، وين هو شيطان الأكبر؟ هاي أفغانستان بلد جارهم ومسلم، شنو أفغانستان مو مسلمة؟ يطلع المفتي أو شو يسموه الفقيه، هذا بلد مسلم ونرفض ضربه. عمليا على الأرض تحالف الشمال شنو هو؟ أداة بيد أمريكا، يعني هي مقدمة الجيش الأمريكي، يعني علني دعموه بالمال والسلاح وغلقوا الحدود ومنع أي واحد من.